السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مروة أو مامة عدي. لو أول مرة تشوفوني بليز اعملوا لايك للفيديو ده وسبسكرايب للقناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل الحاجات الجديدة اللي أنا بقدمها. النهاردة هتكلم عن منتج مفيش بيت ما بيجيبهوش، مفيش بيت بيقدر يستغنى عنه، وهو الشاور جل. وهتكلم عن ماركة مود وتجربتي معاها وكانت حلوة ولا لأ، ومميزاته وعيوبه وبجيبه منين وحجمه، كل التفاصيل الخاصة بيه. ولو انتم مهتمين بالمنتج ده خليكم معايا لغاية آخر الفيديو، ويلا بينا نبدأ الفيديو. طيب بداية، هو المنتج ده اسمه مود. تمام. هو منتج جديد في الأسواق. هو طبعا مصري، هو منتج مصري نازل نازل بكذا يعني ريحة. تمام. هو منتج يعني عطري، شاور جل عطري ليه ريحة مميزة. بصراحة المنتج ده أنا عايزة أقول لكم من في البداية كده إن هو حلو جدا. انا قبليه كنت بستخدم طبعا، او دايما كنت بستخدم اللي هو كمينة برضو من الحاجات الحلوة جدا. بس انا لقيت ريفيوهات وناس بتتكلم كتير قوي عن المنتج ده، فحبيت ان انا اجربه برضو واكلمكم عنه. المنتج ده فيه كذا ريحة، فيه كذا لون. أنا اول ما استخدمت خالص استخدمت اللي هو اللون اللي هو الموف ده. تمام. ده اسمه سانتوريني. طبعا هو ماركة مود، اهو الماركة هي مكتوبة في الجنب مود. السانتوريني ده على حسب العطر اللي موجود فيه. انا بصراحة هقول لكم على حاجة برضو تركية كده انا دايما بعملها. لما بروح اي هايبر ماركت او بروح اي مكان بشتري منه شاور جل او حاجات فيها عطور، بفتحها طبعا واشمها. ده اساسي، انا موضوع الريحه دي بجد بتفرق معايا جدا. فبمسك المنتج ده كده واقعد اضغط عليه كده، يعني بفتحه من هنا اهو، بصوا كده. بفتح كده واقعد اضغط عليه، بصوا سامعين الصوت؟ فبيطلع لي الريحه اللي جواه بصراحه. فده انا يعني المنتجات اللي انا قدامكم دي انا اوريدي اصلا شماها، يعني اخترتها طبعا على ذوقي. في طبعا منهم حاجات تانية، في الاخضر وفي اللي هو اللون اللي هو اللبني، وفي اللي هو الاصفر. في كذا حاجة تانية، هما كذا ريحة. انا في البداية لما استخدمت بصراحة كنت جايبة ده طلباه اونلاين، فشفت الريفيوهات فقالوا ان الموف ده حلو فجبته. فما كانش عندي اي مشكلة، هو فعلا كان حلو. ولما جبته عجبني فحبيت ان انا اجرب روايح تانية. فجبت بعد كده اللي هو تاني حاجة اللي هو الروز ده. ده اسمه هواوي اهو، بصوا كده اهو الاسم موجود فوق كده، اسمه هواوي. ده برضو ريحته جميلة جدا، يعني هو شجري كده خفيف. تمام. وده برضو يعني شجري برضو، يعني انا بحب الروائح بصراحة اللي هي الشجري. واللي هو ده اللي هو تالت واحد ده مكتوب عليه خليجي. الخليجي ده اللي هو بالعود، يعني ريحته عود شوية. فهو لو انت بتحبي روايح العود فتمام، يعني ممكن تجيبيه. هو الرجالة طبعا بتحب روايح العود دي اكتر، فانا اصلا كنت جايباه يعني لجوزي. هو عموما الروائح بتاعته يعني كلها او اغلبيتها كويسه. بس في ناس كده بتتفق شويه على حاجات معينه، هو اللون الموف واللون اللي هو الروز والخليجي، وفي لون تاني اللي هو الاحمر ده برضو. دول روايح روعه، يعني حلوين جدا. وطبعا يعني الموضوع الريحه دي او الروائح عموما هي على حسب ذوقك. طيب انا ليه اخترت المنتج ده؟ اخترت المنتج ده بصراحة هو في الرغوة بتاعته هو حلو جدا. زي ما انتم شايفين كده هو 750 ملي اهو. تمام. هبدأ اتكلم برضو من الظهر. هو مكتوب عندي برضو ان هو موجود فيه اللي هي الشيا بيتر، اللي هي زبدة الشيا دي طبعا من الحاجات المرطبة جدا للجسم. ومكتوب عندي برضو ان هو الكوكونات اويل اللي هو زيت جوز الهند، وبرضو الالوفيرا. يعني بصراحة اللي هو الصبار بصراحة هو مميز جدا. خدت اللون الموف ده عشان اقرا بس منه الحاجات اللي ورا دي، لو انتوا حابين ان انتوا تعرفوها. طريقة الاستخدام: بيتميز برائحته المريحة وتركيبته التي تعمل على تغذية وإراحة البشرة الجافة، ويمنحها باستمرار الراحة التي تحتاج على مدار 24 ساعة لتحصلي على بشرة ذكية الرائحة. بصراحة هو ريحته كويسة جدا وبيرطب البشرة، خاصة لو ما بتستخدميش لوشن او كده. فهو حلو جدا لتحصيلي على افضل رغوة. هو يعني الرغاوي بتاعته حلوة، يعني انا بصراحة بستخدم كامينة ومن بعده مود، يعني هما الحاجتين دول هما اللي انا بستخدمهم. اي شاور جل تاني بصراحة جربته لا مفيش حاجات تانية عجبتني. بس انتوا لو جربتوا برضو حاجة وعجبتكم اكتبولي في الكومنتات اللي عجبكم وانا هجيبها. تمام. بس عايزة حاجة تكون بترطب الجسم وفي نفس الوقت بتدي رغوة كويسة. بيقولي ضعي كمية قليلة من سائل الاستحمام على ليفة رطبة ودلكي الجسم بالكامل. طبعا بتحذيرات اللي هو تجنب التلامس المباشر مع الأعين والحفاظ بعيدا عن متناول الأطفال. تمام. هو الاستخدام الخارجي فقط. وبيحفظ في مكان بارد وجاف وبعيد عن أشعة الشمس المباشرة. المنتج ده زي ما انا قلت لكم هو منتج مصري.
هو منتج مصري، أنا من الحاجات اللي أنا حبيتها ومن الحاجات اللي ممكن أفضل مستدامة عليها، يعني ما عنديش مشكلة إن أنا أفضل أكرره، بس أنا في العادي بتاعي بحب أكرر يعني روايح مختلفة. فده بالنسبة لي خلص تمام، لكن دول لسه يعني دول ده والروز لسه أنا يعني جايباهم. أنا بجيبه منين؟ أنا بجيبه من يعني هو أونلاين. يعني أول مرة ده كنت جايباه من كارفور أونلاين تمام، الأبليكيشن بتاع كارفور أونلاين. بطلب منه يعني، وأنا بطلب الحاجات يعني وكده بتاعتي، فكنت طالباه منه. بعد كده بجيبه ما بلاقيهوش طبعا اونلاين، يعني بجيبه من ميني سو اللي هو في سان او في سيتي سنتر، يعني في سان ستيفانو في اسكندريه او سيتي سنتر، ده المكان اللي انا لقيته فيه بصراحه. وعندهم يعني روايح كتير. جبته بكام؟ كان سعره 65 جنيه، يعني اول مره جبته ب60 وبعد كده ب65. يعني هو فرنج 65 60 على حسب مكان الجمله اللي انت بتجيبيه، بالكتير قوي 70 جنيه تمام. ده بالنسبه لسعره. عايزه اقول لكم برضو ان هو في شاور، يعني ده شاور جل وفي هاند ووش منه. الهاند ووش ناس كتير ما بتشكرش فيه، انا ما استخدمتوش بصراحه، بس عموما للعلم ليكوا يعني ان الهاند ووش بتاعه مش احسن حاجه. هو بس الشاور جل بتاعه كويس جدا وانا رشحه لكم. المعلومات اللي انا ممكن اقدمها لكم عن المنتج ده، هو منتج مميز اثبت مكانته لما نزل في الاسواق. هو نازل ما بقالوش كتير. اتمنى ان انتوا تجربوه وتقولي لي رأيكم في الكومنتات. وشكرا ليكم ولوقتكم، ويا ريت اكون فدتكم. وما تنسونيش في اللايك والسبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل الحاجات الجديدة اللي انا بقدمها. وباي باي.